يابا شلونكم؟ دجاجتين راح نخليهم على التختة. هسه راح نسوي لهم باتر فلاينج، واللي هو راح نجيب السكينة راح نحاول بيها نشيل عظميات الظهر شوي شوي يمنا يسرى، نضربها العظام بالسكينة تتكسر. هسه شلناها، بعدين منطقة الصدر من جوا ندوسها دوسة صغيرة بالسكينة، نسوي بيها شق، نقلبها دوسة واحدة نفتحها، صارت على شكل فراشة. هذا التكنيك بعالم الطبخ يسموه باتر فلاينج أو تكنيك الفراشة. هسه حتى التتبيلة مالتنا تدخل داخل الدجاجة راح نسوي بيها شقوق من الفخذ من الصدر من كل المكانات، بس الشقوق مالتنا لازم تكون وحدة موازية لجهة اللخ حتى تطلع عندنا دجاجة كشخة شكلها حلو. بعدها جيبوا لنا طاوة كلش ثقيلة، جيبوا الدجاجة ضربوها بالطاوة، حاولوا تفتحوها شوية تخففون من منطقة الصدر بحيث يصير عندنا الفخذ والصدر كلهم مستوى واحد، ينطبخون كلهم وقت واحد. كاسة عملاقة راح اجيب ليمونة او اعصرها، بس راح اخلي مصفي حتى اشيل كل النوى ما ينزل عندي بالتتبيلة وينطينا مرارة ابد مو طيبة. فوقها راح نخلي خاشوقة قياس مال شاي سموكت بابريكا او بابريكا مدخنة، نفس الخاشوقة راح نخلي كركم ينطيها صفار ونكهة تخبل. وهسه راح نخلي فوقها نفس الخاشوقة كزبرة مطحونة، واكيد لازم نخلي فوقها طن وربع ملح، هذا الربع هو ينزل من حاله. راح نسوي شوية حركات مال نينجا، نجيب هاي مال فلفل تاك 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 تاك، فلفل عندنا صار جاهز. هسه راح نجيب الزيت وراح نجيب ويانا خفاقة، نخفق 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 ونخلي الزيت بالتدريج شوي شوية، تقريبا كمية 4 خواشيق كبار متروسات زيت. جماعة الدايت والهيلثي وهاي السوالف نقدر ما نخلي زيت براحتكم. هسه راح اذوق التتبيلة اشوف شنو ناقصها، يراد لها ملح فلفل بعد لو بهارات. ناقصها فد شي، شنو هو نسيت؟ يابا طلعت ناسي كمون. راح اخلي خاشوقة نفس الخاشوقة اللي خليناهم مال البهارات الباقية، واللي هي خاشوقة شاي مال قياس كمون ويا التتبيلة مالتنا، نرجع نخلطها. هسه نذوقها، هسه تمام نكهة تخبل. واكيد نسيت همين ورق الغار، سوري يابا خلوا بيه ورقات غار. بعدها راح نشيل الدجاج مالتنا نخليه بالتتبيلة، اهم شي ندعكه كلش زين، نسوي له مساج، ندخل التتبيلة مالتنا بالشقوق هذه، وراها راح نشيله نخليه يتبل تقريبا ليلة كاملة. واكيد حتى نسوي مضبي بالبيت وبالفرن ايش راح نحتاج؟ راح نحتاج لنا طن حصى بهالحجم هذا، راح نشيله نصفه بالصينية، راح نشيله ناخذه نغسله غسله كلش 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 زينة، ما احكي لكم كلش ثقيل كلش. بعد ما غسلناه كلش زين راح نوزعه على 3 صواني حتى شنو يصير عندنا الوزن مالتنا اخف نقدر نتحكم بيه. راح نشيله ونخليه بالفرن على اعلى حرارة تقريبا 40 دقيقة بحيث يصير عندنا كلش حار. يابا بما يحمل الحجر مالتنا هنا عندنا تمن جوكر اللي وصلنا من شركة مدى البلاد، عندهم هواية احجام. هذه الاحجام هي هذا كيس صغيروني 900 غرام، عندهم ابو 4.5 كيلو، وعندهم ابو 25 كيلو، واخ يابا عندهم هذا ابو 30 كيلو. تعبنا. هسه راح نفتح الكيس ناخذ من عنده 2.5 كوب تمن نخليهم بكاسة. هسه فوق التمن راح نخلي عود قرفة صحيح وكامل، خلي فوقها كم حبة هيل، انا دخلي 5 حبات. اللي يحب التمن مالته سبايسي او بيه شوية حرارة يخلي فلفلاية صغيرة مثل هذه. راح اخلي فوقها منه شوية فلفل اسود مو مطحون صحيح، هاي ينطينا فد نكهة تخبل هيك فد شي مو سبايسي، فد شي ما احكي لكم. وبعدها راح نخلي فوقها شوية قرنفل او مسمار. طبعا باعوا دلال جت تلعب بالتمن، هاي شو تسوي دلال؟ يلا دلال عندنا شغل في مال لا. بجدر كبير راح نخليه شوية هواية سمنة نخليها تحمى كلش زين. هسه راح ناخذ 8 جوكر نخليه بالدجر اوكي خلينا نعيد. هسه راح ناخذ 8 جوكر نخليه بالجدر مالتنا ونبدي نحمسه حمسه زينه بحيث الزيوت مالتنا كلها تطلع لي برا ويصير عندنا نكهة التمن مركزة وتخبل. راح نخلي فوقها شوية فلفل اسود، ليش داخل لنا فلفل اسود مو خليت؟ يلا انتوا لا تخلون. ودلال راح تخلي فوقها ربع طن ملح. بعد هسه صار ربع طن اشتيدك. بعدها راح نخلي فوقها كمية المي، حار كان او بارد ماكو مشكلة لان هذا ما راح يعجن. حاولوا تخلوه يكون عندنا اصبع فوق التمن ونخليه يغلي، نغطيه ونخليه الان ينشف ويشرب المي مالته تماما. هسه استوى عندنا التمن، نفتح الغطا ما شاء الله باع شلونه نثري، الحباية مالته طويلة بريحة طيبة وما يتكسر. قبل ما نجيب الحصى مالتنا راح نخلي هذول مال الحرارة ما راح يكفون، راح نخلي فوقهم طبقتين من هذه حتى شنو يصير عندنا عازل ممتاز لان كلش حارين. نجيب الحصى نخليه على الميز. هسه راح نجيب الكلينكساية نخلي فوقها شوية زيت ونبدي ندهن الحصى مالتنا حتى شنو الدجاج مالتنا ما يلزق، لازم الحصى هو وحار ندهنه. هسه راح نجيب الدجاج مالتنا نشيله نخليه على الحصى. ملاحظة أنا خليته على جهة الجلد، لو تخلوه على جهة العكس يكون أحسن، يعني بعد ما جربته اكتشفت هاي النتيجة. راح نخلي القطعة الثانية راح تشوفون إنه الحصى كلش حار، راح يبدي يلجح للدجاجة لجعة كلش حلوة ومرتبة. هسه راح نجيب الحجر الباقي ونشيله نخليه فوق الدجاج بحيث نغطيه تماما حتى شنو ينطبخ من فوق ومن جوا يصير عندنا دجاج مضبي درجة أولى.
هسه راح نسمي بسم الله ونشيلها كلش ثقيلة، نخليها بالفرن تنطبخ تقريبا 45 دقيقة مو أكثر. بعدين يصير عندكم دجاج ناشف. بعد 45 دقيقة راح نطلع الدجاجة من الفرن، نجيب الملقط نشيل الحصى هذا الفوق نخليه على الجهة يمنى ويسرى. بعد الدجاجة مالتنا شلون صارت ما شاء الله منتهية، والعظم كله هيك متفسخ وتخبل. ندفع الدجاج والحصى نخليه على صفحة. راح نجيب صحن التقديم نخلي بيه ربع طن تمن. أدري هذا صحن لو صينية، هاي صار ساعة أصب بيه ما شاء الله. أوكي كافي. هسه راح نخلي فوقها الدجاج المضبي مالتنا اللي سويناه قبل شوية. دجاج مضبي بالفرن على طريقتي صار جاهز، خلينا نجربه. يابا صار وقت نجرب المضبي مالتنا اللي سويناه بالفرن. شكرا تمن جوكر على السبونسر مال هاي الحلقة. بسم الله نجرب أول شي المضبي. نجرب ذولا نحتاج شلون اللحم. بسم الله. يا جماعة الاستواء يخبل تمن بقى شلون نثري. البهارات مالته شي يخبل، طريقة توب هاي. بعد العظم يطلع من عندها. الله. طريقة ممتازة، جربوها وادعوا لي. شكرا للمتابعة، ان شاء الله حبيتوا هالوصفة. في امان الله.